يا رفيقتي أنا سندك لما بتوقعي. أنا يلي هي مستعدة تتحدى الدنيا كرمال تشوف ضحكتك. أنا يلي رح خلي الدنيا كلها تحكي برفقتنا. أنا ملجأك وقت ما بيكون إلك ملجأ. أنا يلي رح ضل غار وتبين غيرتي عليكي وجن وأصرخ وأعمل مشاكل مع يلي بقربوا عليكي. بعالي صوتي بقولا بحبك يا مجنوني، بعمري انت الاولى والاخيرة تكون نسوان البشرية.